النهارده صلى على النبي، بس صلى على النبي تاني عنك الصلاه. بس معانا النهارده لعبه ايفل ديفل الجزء الرابع، اللعبه الاكثر استفزازا على وجه الارض، واللي ياما كسرتنا وياما دغدغتنا وياما فشكلتنا، بس بكمل ومستمرين فيها. ورغم ده كله بنحاول نختمها لكن من حيث لا تحتسب. يلا بينا نبدا كده. زي ما شايفين كده خلصنا الجزء الاول اللي هو ده، دخلنا على الجزء الثاني اللي هو ده، لعبنا منه اول 1 2 3 4 بيوت، ويلا نكملها. والله العظيم هي التش بتاعها دي حلو. اسمع تين يا خرابي ده اللي بعده. طب ايه ده؟ طب ليه الغدر ده؟ اوه اوبا. يعني المسلم اللي يقع من جوه دي 10 مرة اقع فيها على فكرة. عشان ما تقعش. الله لا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ اوبا. طب ايه ده؟ نركز على الحتة اللي تحت، نركز على الحتة اللي تحت، نطلع فوق، هتيجي تقف هنا، نقوم ظابطينها كده. ايوه يا والله لعبة متخزوقة. راكب اسانسير انا دلوقتي يعني ولا ايه؟ مش فاهم. طب ايه اللي بعده؟ ايه ده؟ اوبا. يا عم ده لعبة سهلة والله. مش هموت. او ده عشان كده ده من زين بص. مش عارف، حاسس لازم يطلع. لسه انا حاسس لازم يطلع لي خازوق، بيطلع لي دايما عندي. قلت لي انت ليه لعبه رزله؟ ده كان صعب بامانه. اللي بعده كان الله ده بيعمل ايه؟ طرزان مش فاهم هو في ايه بالظبط بس يعني. اديله ايوه. نط اجمد. نت ما جنب دور النطنطة على كده كل مرة هنقطعها انقص.
وبكده النهارده اتمنى يكون عجبكم، ولو ما تنساش ايه ده؟ تايجر اكسلنس؟ هيفا ما تغني لي انا هيفا انا بهزر. وكده مقطع فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم. ما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وبحبكم وسلام.